السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ كنشكركم دائما وكنشكركم. وفي الحقيقة انا جيت لي نصور لكم واحد الفيديو رائع وزوين وخبر زوينه. شحال هذه ما صورت لي في اليوتيوب. في الحقيقة كنشكركم، كان عندي شي ظروف، واليوم جيت نصور لكم واحد الفيديو. كنتمنى لكم السعادة لكل واحد، واللي كيتمنى شي حاجة الله يوفقها ليه. اليوم جيت نصور لكم واحد المشروع ديال العيد التجديد في معموره. السلام عليكم سيدي. السلام عليكم. السلام. كي داير؟ لاباس؟ كلشي بخير، انتم هانيين؟ الحمد لله. الله يطول عمرك. كي داير؟ لاباس عليك؟ الله يعاونك لاله، الله يعاونك. يحفظك، الله يكبر بك. جيت اليوم نصور هذا المشروع اللي العيد دار ديال السكة الحديدية هنايا. الاشغال خدامين؟ لا لا، انت تتشوفي هذا المشروع هو خدام. هذا المشروع لاله غيبدا من قنيطره، غيهود على معموره، غيهود على مطار ديال السهلة والرباط، غيخرج غيدوز على السهلة الجديدة. دابا راه علموا الناس ديال السهلة الجديدة، علموهم تيصايبوا الطريق تما. انت تشوفي الطريق شحال كبيرة، تقريبا واحد 100 متر، انت تشوفي العرض ديالها هما خدامين فيها. وغادي تدوز على المحمدية، غتهود للدار البيضاء، من الدار البيضاء غتهود للمطار محمد الخامس، هاد RER، وغيمشي حتى لسطات. وكاين عاود واحد الخط اخر ما شاء الله ديال البوراق اللي غيمشي من قنيطره، غيدوز على ساله جديدة وغيهود الرباط. جيت غيدوز على المحطة ديال مركب الامير مولاي عبد الله، من تما غيهود وغيدوز على المركب الجديد الحسن الثاني راه خدام فيه بن سليمان، غيهود للدار البيضاء وغادي يدوز على مطار محمد الخامس وغيهود مراكش. ومن بعد المرحلة القادمة هذه الجزء الاول، اما الجزء الثاني غيهود حتى ان شاء الله الاكادير. ما شاء الله. بغيت نسولك الله يخليك، اذا كان ممكن، شكون اللي شاد هذا المشروع هذا عافاك؟ هذه شاداه دابا السكك الحديدية ان شاء الله. ما شاء الله. وخدامه فيه الصين ومقسم على اجزاء. هذا راه مشروع كبير ما شاء الله، تقريبا واحد مبلغ خيالي. هذا غير القنطرة غتصايب تقريبا واحد اسمح لي على هذا الازعاج الله يخليك. لا لا، ما كاين مشكل. دابا القنطرة فيها 3 كيلومتر و300 متر ما شاء الله، تحت الارض. واحد النفق ارضي غيخرج من جهة، انا نعطيك فيه دابا راه خدامين فيها لاله. وكنشوف الاشغال اليوم ما شاء الله وخدامين ما شاء الله، يعاونهم يعني لهم الحرارة، وكنشوف الناس خدامين شوفي دابا هذه في غابه معموره، شو ما شاء الله، شو كي مخضره زوينة حتى هي ما شاء الله. وهذاك النفق غيدوز نفق تحت ارضي، غيدوز في هذا غيمشي دابا على دابا غادي على غيمشي حتى لقنيطره، غيجي من قنيطره غابه معموره، غيدوز على سميتو الساله الجديدة، ساله وساله الجديدة، غيهود لهاد النفق اللي قلت لك اللي فيه 3 كيلومتر و300 تحت الارض، تحت الرباط غيدوز وغيخرج حتى لاكدال، من اكدال غيخرج حي الرياض، من حي الرياض غيهود المحمدية، المحمدية الدار البيضاء وغيمشي. ما شاء الله. هذا المشروع ان شاء الله لاله. وسيدي شكرا على هذه النصيحة، وشكرا الله يكبر بك، شكرا لك بزاف. لا حتى شي حاجة، مرحبا لاله. بغيتي تصوري مرحبا، مرحبا لاله. كنت مشيت لهذاك المشروع ديال طنجه، كنتي بنتي ليا تما؟ لا عندنا مشاريع تما لاله في الشمال، وعندنا مشاريع هنا، وعندنا مشاريع حتى عندنا واحد سطات، وعندنا حتى مراكش، وان شاء الله غنشدوا المشروع ديال اكادير حتى ونكونوا خدامين. ما شاء الله. مرحبا بك اللي جيتي، مرحبا. شكرا الله يكبر بك، شكرا لك، تحياتي، شكرا للناس اللي كيتصنتوا لينا، وشكرا لكم بزاف. وفي الحقيقة كتعرفوا نينا تيفي كتجيب لكم شي حاجة زوينة، وشكرا لكم، وتابعوني في القناة ونقرب لكم الجديد، وما تنساونيش شوية abonner، وشكرا لكم بزاف.